Pero le rogo al Silvana. Si tu rogo al ma. موبايل اللي كان بيشوف موبايل بيقول أنا شاب هذا قطع زر نمبر 1 سكول تاب موبايل روليغا دستيك شاب نمبر 1 سكول تاب شاب سوالجات شاب شابو ولا أو دوس محمد لقى غير كوبا بيسو باندي شاب زر سوالجات شاب نمبر 1 سكول تاب تو ولا سيت لا ركوبي تسوق ده يجي هذا روح لا انا كنا اللي نشوفهم سليم ركوبي منه وانا هذا سلام السلام وش ده سكين ورقه ولا كنا قلتا كذا خيجي كان خيجي حتى تو يا بيع ورقه لا ورقه صرت كيجا كنا أخويا يا أخويا كيجا فليلات كلو خيو بس كلي برسلاس كيجن أخويا مرة كينا وصل أخويا صرت ورا صرت ولا صرت ورا صرت أنا نجيب هذا مطعم ثاني دلوقتي